نفسه، بس انت حطيت له احرف، هو نفس الفستان بس حطيت له طاء. لا، اسمه قفطان. اقول لك شغلك. طقوق كله نفاني في 150، بطل مي دحق مي الو قبل 500، الله ربك. ايش بيك حسام؟ لاحق وراي بعربانه، ايش دعوه عليك؟ شو مسويت لك اني؟ اقول لك هاي برنامج شنو هذا مال الصندوقشات ما ادري شنو اللي تخابركم، بس رصيدي قضى. عليك الله خابرنا حسام، والله نتونس انا وياك. يبون وانا ادري احصلكم انتم، اذا خابركم يراد شو اسمه رصيد ابو 35. ايش بيك يا معود؟ من ارجع احول لك رصيد ابو الخمسه، دخابرنا كان اني ما موصيتك. بيش المخابره ايش قد تكلفني؟ هي لو 1000 لو 2000، ايش دعوه عليك؟ ليش هالبخل هذا؟ بس خير تفوزوني ما تقولي لي.